السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الإخوان، مرحبا بكم في vlog جديد. اليوم الإخوان هذا ال vlog اللي هو في المكان جديد والمكان اللي هو جميل جدا. كنتواجدوا في المول ديال قطب البالي اللي كيتواجد في الدار البيضاء. في البداية ديالو نشوف غندخلوا لهذا المول كما كتشوفوا دابا حنا داخلين المول، والمول مازال يلاه في البداية ديالو، مازال المحلات التجارية. وكما كتشوفوا يعني كاين المحلات اللي هما déjà عامرين، كاين المحلات بحال هذا اللي باقي ما تفتتح، وفيه تبارك الله جميع الشركات وجميع ماركات عالمية كتواجد في هذا المول اللي فيه واحد المساحة اللي هي كبيرة، وكيتواجد في موقع استراتيجي وموقع واعر اللي هو قلب الدار البيضاء، قلب النابض الجديد للدار البيضاء هو القطب المالي اللي كيتواجد في الولفه. بالنسبة للاخوان المول درنا لكم واحد الدورة اللي هي خفيفة بالنسبة للناس اللي باقي ما شافوش هذا المول ولا باقي ما تاحت لهم الفرصة باش يديروا الزيارة لهذا المول. درنا لكم واحد الدورة خفيفة، واللي باغي ياخذ عليه شي فكرة واللي غيعرف واش الناس، بزاف الناس كيسولوا واش عامر بحالو بحال المول موروكو موند، واش حتى هو بحالو، واش كلشي. حنا درنا لكم هذا الفيديو لخصنا لكم كاع داكشي اللي غتسولوا عليه والاسئلة نتوما اللي كيدوروا لكم على البال، لخصنا لكم في هذا الفيديو. وحتى هنا دخلنا هذا المحل صراحة الوحيد حاليا، الوحيد المحل اللي عجبني هو هذا المحل ديال السبادرير. كيتواجد فيه الاحذية ديال النساء وديال الرجال وديال الاطفال، يعني اللي بغيتي كاين فيه. وحتى الثمن كنصحكم راه فيه واحد الثمن اللي هو ثمن خطير والثمن جد مناسب. الوحيدين اللي عجبوني بالنسبة للناس الدراوش اللي باغيين شي حاجة زوينة والثمن قليل، يعني الثمن كيطرح ما بين 150 درهم 200 درهم تجيب الصباط نقي والصباط ديال التفركيس. كما كتشوفوا هنا راه كاين كاع ديال الرياضة وديال ال classe، كلشي sport classe وكلشي كاين كلشي. كما قلت لكم راه فيه جميع الاحذية ديال النساء والرجال والاطفال كيتواجدوا في هذا المحل. انا فقط حاولت ندير لكم واحد الجولة خفيفة في هذا المحل اللي هو عجبني. كما كتشوفوا هنا هادو الاحذية ديال الرياضة بالنسبة للناس اللي كيديروا ال sport الرياضة، صحاب الكره وصحاب الجرا وهادي هما هادو. ومازال ان شاء الله غتشوفوا كاع الانواع الاخرين كما قلت لكم. شوفوا بحال هادي الناس ديال الاستعمال اليومي. الثمن اللي قلت لكم هما الثمن 300 درهم، 350، 200 درهم، يعني كاين الثمن صراحة مناسب. الناس ديال ال classe، الناس ديال اللي بغى شي حاجة ديال الجلد وهادي حتى هما صبيبطات زوينين نقيين وفيهم الاثمنه ديالهم جد مناسبين صراحة. والصراحة هذا المول عجبني واخا باقي ما عامرش وباقي ما كاينش بزاف ديال الاقبال ديال الناس، الا بلاصة وحده اللي بانت ليا بحال كما هذا ال view اللي هو خطر كطلع الفوق، يعني فيه ثلاثة د الفيوات اللي بغيتي كتطلع وكتاخذ فيه التصويرات ديالك زوينين وهادي. والبلاصه اللي عجب اللي قلت لكم دابا اللي صراحة هي عامرة هي بلاصة الماكلة. هنا فين غنطلعوا في هاد l'esca، هانتوما هنا هاد l'esca باقي كاع هاد l'esca ما خداميش، يعني باقي شوية الاصلاحات باقي ما هما عطاو الانطلاقة مع هادشي المبارك باش يلا يوجدوا للصيف ان شاء الله. هاد البلاصة الطبقة الفوقانيه هي اللي عامرة وما صورتهاش لكم حيت فيها الناس، هي بلاصة الماكلة. بلاصة الماكلة المطاعم ديال الماكلة عامرة بالناس، اللي بغى الماكلة ولا بغى المطاعم راه بلاصة الماكلة كاع الحوانت حالين وكاع الماكلات ماكدو كاع الشركات اللي معروفين ديال الماكلة راه كاينين تما. وهنا راه سالينا وخرجنا، وهنا كتشوفوا الخرجه المحيط قطب المالي، انتم كتشوفوا هذا البرج. وجينا واش درنا واحد الجولة في aqua park اللي كاينه تما في الجريدة ديال تما اللي هي جريدة كما فيها ما يتشاف وفي الناس اللي غيرتاح وكل شيء. ونخليكم مع الدورة خفيفة وسط الجرده، وما تنساوناش بالجيمات ديالكم بال partage، والتحياتي لكم.